صخر، نحن جينا بوقت غير مناسب، شو العزقة؟ ما بعرف، لا والله هو اخي ابو صخر صاحب واجب، هالكربالك كلها من شانك ومن شان الكرسي، ولو مو معقول. الله وكيلك هيك صار له ساعة. السلام عليكم. عليكم السلام. هاي الاستاذ حسني البرزان هدي انا وكيله. حضرته العريس مبروك. عريس؟ عريس شو؟ مو حضرتك السيد حسني البرزان؟ نعم. أنا سجلت عقد قرانك على الآنسة شقيقة أبو صخر. شو الحكي؟ استاذ كان العقد اللي انا وقعته هلا عقد زواجه؟ لا، عقد زواج. مبروك. السلام عليكم. الله لا السلام يعطيك عليكم. عافية على الشغلة. الله لا يعطيه عافية، هو ولا أنت؟ انا شو بعرفني؟ قال لي وقع هون، كنت منتهي بالكرسي، قال لي وقع هون، وقعت، شو بعرفني انه عقد زواج؟ لك شبك سهر، شبك واقف على الباب؟ اتفضل لجوا، ما في حدا غريب وحياة عينك، كلها أهلية بمحلية، هدول أولاد خالتها وأولادها من زوجها الأولاني. أبو صخر، عيون أبو صخر. الموضوع في يعني لازم أوضح لك أنا شيء. شو بدك توضح لي ووضح لك؟ تستنى هلا مو وقتها، بكره بنوضح لبعضنا. تفضل ماي حلوة دم عزيز. لك صور شيل ايده وانا طالع اجيب العروس. طيب تفضل. لك اخي معه حق، هلا وقت التوضيح، بكره بتوضح له، خليه يمضي العرس على خير. لا بس أنا لا يمكن أقبل بهالشيء، مستحيل. لك يا اخي بالعكس انت حظك كبير. لك شلون حظ كبير؟ الموضوع فيه سوء تفاهم، نحن لازم نلاقي حل. شو تلاقي حل؟ والله ابو صخر بيحل رقبتك هلا اذا بدك تلاقي حل. ما قالوا لك عنهم شرانيين؟ اثنين من اصحابته والحبس واثنين قتلوا. شبك انت قدامك احد حلين، يا بتقبل بالعروس مع الكرسي يا بيمسح رقبتك من غير كرسي، نقي. لك المصيبة شلون بدي اتجوز وحدة ما بعرفها، ما بعرف شو شكلها. لك اخي حلوة مثل القمر، هي اخوها مسطرة ولو سماهم في وجوههم. يا حلوة الله لا يعطيك عافية. شو بكسور؟ ولو حسن يا فندي لا تخاف، انت رجال. سهري انت بعيوننا يا أبو صخر، أنا لك انت بقلبي وبعيوني، ولو ليش عم تبكي تستملي؟ عم يبكي ابو صخر، مو وسعته الدنيا، عم يبكي من الفرحة. حسن يا فندي الجواز للرجال.